أهلا بيكم. النهاردة هنغوص كده في واحد من أهم المراجع في طب الأعشاب الغربي، اللي هو موسوعة طب الأعشاب لأندرو شوفاليه. فعلا. الكتاب ده مادة غنية جدا، وهدفنا النهاردة إننا نستخلص منه أهم الأفكار، بس بطريقة تكون شيقة ومفهومة. بالظبط كده، الكتاب ده ممكن نعتبره خريطة لعالم النباتات الطبية الواسع ده. مهمتنا هي إننا نحاول نبسط المفاهيم الأساسية ونقدم أبرز الأمثلة اللي ذكرها، نمشي خطوة بخطوة عشان نفهم الصورة الكبيرة. تمام. وأول حاجة فعلا بتلفت النظر في الكتاب هي ضخامة عالم النباتات العلاجية ده. بنتكلم عن رقم كبير قوي، من 50,000 ل70,000 نوع نبات تم استخدامهم عبر التاريخ لأغراض طبية. رقم مدهش فعلا، والكتاب بيوضح كمان الفجوة الكبيرة بين الكم الهائل ده وبين اللي بنستخدمه فعلا. الطب الغربي الحديث بيستخدم نقدر نقول مئات قليلة نسبيا. فعلا قليل جدا مقارنة بالرقم ده. بالظبط. في حين إن مثلا الطب الهندي التقليدي الآيورفيدا بيستخدم حوالي 2000 نوع، والطب الصيني أكتر من 5700 نوع. ده طبعا يخلينا نفكر في الكنوز اللي ممكن نكون لسه مش بنستغلها كفاية. وحاجة تانية مهمة كمان الكتاب بيشير ليها، إن حتى الأدوية التقليدية اللي بنستخدمها دي كتير منها أصله نباتي. أكيد. يعني الكتاب بيذكر أمثلة واضحة زي الديجوكسين، ده دواء مهم لعلاج القلب، أصله جاي من نبات قفاز الثعلب الديجيتاليس. وحتى ودي مفاجأة ممكن لكتير، بعض مكونات حبوب منع الحمل أساسها اتطور من نبات اليام البري. دي حقيقة. والكتاب كمان بيعمل ربط ذكي قوي بين صحة الجهاز العصبي والغدد الصماء والمناعة. مش بيتعامل مع كل جهاز لوحده. إزاي ده؟ بيقدم مفهوم التوازن الحيوي أو الهوميوستاسيس. ممكن نتخيله كده زي الثرموستات الداخلي بتاع الجسم، اللي بيحافظ على استقرار كل حاجة جوانا مهما اتغيرت الظروف حوالينا. فهمتك. وهنا بقى بتدخل فكرة الأعشاب اللي بيسموها المتكيفة أو الأدابتوجينز، صح؟ بالظبط. الكتاب بيشرح إن الأعشاب دي وأشهرها طبعا الجينسنج الآسيوي كأنها بتساعد الثرموستات ده يشتغل بكفاءة أحسن، بتخلي الجسم يقدر يتأقلم ويتعامل مع أنواع الضغط المختلفة، سواء كانت ضغوط جسدية أو حتى نفسية. مفهوم مهم قوي ده. ومن المفاهيم الأساسية برضو اللي لازم نفهمها إن تأثير أي نبات بيرجع لمركبات كيميائية معينة جواه. الكتاب هنا بيدي مثال بالفلافونويدات أو الفليفونويدز. سمعت عنها، دي اللي بتدي الألوان وكده. أيوة، هي بتدي للنبات ألوانه المميزة، بس الأهم إن ليها فوائد صحية لينا إحنا كمان. كتير منها تعتبر مضادات أكسدة قوية وبتحافظ على صحة الدورة الدموية والأوعية الدموية. طب زي إيه مثلا في الفلافونويدز دي؟ عندك مثلا مركبات زي الهسبريدين والروتين، دول موجودين في نبات زي الحنطة السوداء، وموجودين كمان في قشر الليمون، ودول ليهم دور مهم في تقوية الشعيرات الدموية الدقيقة. تمام. وفي أنواع تانية بقى من الفلافونويدات زي الأيسوفلافون اللي فيه نبات البرسيم الأحمر. دي لقوا إنها بتساعد في تخفيف بعض الأعراض اللي بتحصل للسيدات في فترة سن اليأس. معلومة مهمة دي. طيب في نقطة تانية عملية جدا بيأكد عليها الكتاب، وهي جودة العشب نفسه، مش كده؟ أكيد، ودي نقطة حاسمة ومهمة قوي. الكتاب بيشدد إن فعالية أي عشب بتعتمد بشكل كبير جدا على جودته، وبيحذر بقى من مشاكل زي الغش التجاري. الغش التجاري في الأعشاب؟ إزاي؟ أيوة طبعا. هو بيقدم مثال لدراسة اتعملت في أمريكا سنة 2006 على منتجات الكوهوش الأسود اللي بيستخدم لمشاكل النساء. لقوا إن نسبة كبيرة من المنتجات دي ما كانش فيها فعلا النبات المذكور على العبوة. يا خبر. ده غير طبعا تأثير التخزين السيء أو طرق الحصاد اللي ممكن تكون غلط. كل ده بيأثر على المادة الفعالة. يعني خلاصة هنا إن مش أي منتج بنلاقيه مكتوب عليه اسم عشب يبقى هو فعلا فعال، لازم المصدر والجودة. بالظبط كده. الكتاب كمان بيقدم لمحات تاريخية لطيفة. أيوة، بيعمل مقارنة مثلا بين الطب التقليدي العشبي اللي بيعتمد على خبرة متوارثة، وبين فترة في تاريخ الطب الغربي كانوا بيسموها الطب البطولي. بطولي؟ لأنه كان بيستخدم علاجات عنيفة جدا زي استخدام الزئبق بكميات كبيرة، أو الفصد اللي هو سحب الدم من المريض. حاجات تبدو غريبة دلوقتي. فعلا غريبة، وفي كمان أمثلة جميلة على تبادل المعرفة بين الثقافات. مظبوط. زي إن المستوطنين الأوروبيين في أمريكا اتعلموا من السكان الأصليين استخدام أعشاب مهمة جدا زي الإكينيشيا اللي بتقوي المناعة والجولدن سيل. الإكينيشيا دي معروفة دلوقتي. ومن أمريكا الجنوبية العالم كله عرف نبات الكينا اللي بيطلع منه الكونين، العلاج التاريخي للملاريا.
كل دي أمثلة بتوضح أهمية المعرفة التقليدية. وهنا بقى بنوصل لفكرة جوهرية بيطرحها الكتاب، وهي فكرة التآزر أو السينرجي. تقصد إيه بالتآزر ده؟ يعني إن قيمة العشبة نفسها ممكن ما تكونش بس في مركب كيميائي واحد فعال جواها، لكن في التفاعل المعقد بين كل مكوناتها مع بعض، النبات ككل، كوحدة متكاملة. يعني عكس فكرة الأدوية الكيميائية اللي بنفصل فيها مادة فعالة واحدة بس. بالظبط. الكتاب بيلمح إن النظرة الشاملة دي ممكن تكون هي سر فعالية الأعشاب في حالات كتير، وبيستشهد بتجربة اتعملت في الصين لعلاج الإكزيما باستخدام تركيبة عشبية كاملة، وكانت نتائجها أفضل من محاولات عزل مكون واحد بس. ده بيفتح سؤال مهم عن مستقبل طب الأعشاب، والكتاب بيطرح السؤال ده فعلا. هل هندي قيمة الأعشاب دي كطب طبيعي متوازن وآمن، ولا الموضوع هيتحول لمجرد استغلال تجاري سريع وبدون فهم حقيقي؟ ودي معضلة فعلا. وفي تحدي تاني كمان، وهو إقناع المؤسسة الطبية التقليدية بقيمة الأعشاب كعلاج فعال وقائم بذاته، مع إن الكتاب بيشير إن فيه اهتمام أكاديمي متزايد بالموضوع ده في الغرب. زي فين مثلا؟ زي في ألمانيا مثلا، اللي بتدرس طب الأعشاب ده لطلبة الطب بشكل رسمي. خطوة كويسة دي. وعلشان نقرب المفاهيم دي أكتر للمستمعين، الموسوعة دي مليانة أمثلة عملية لنباتات كلنا نعرفها أو نسمع عنها. طبعا صعب نقولها كلها، لكن ممكن ندي أمثلة سريعة كده. أكيد الأمثلة بتوضح الصورة. زي مثلا الألوفيرا، الصبار واستخداماته المعروفة للحروق ومشاكل الهضم، أو النعناع الفلفلي اللي كتير بيستخدموه لمشاكل القولون العصبي، أو الروزماري اللي دايما نسمع إنه بيساعد على تحسين الذاكرة. أيوة، والإكينيشيا اللي لسه قايلين عليها لتقوية المناعة ضد العدوى، والكهوش الأسود اللي اتكلمنا عن جودته لمشاكل النساء. الأمثلة كتير فعلا وبتورينا التنوع الكبير. هي مجرد لمحة بسيطة بس عشان نوضح قد إيه الاستخدامات متنوعة. والأمثلة دي بتوضح قد إيه كل نبات له خصائصه واستخداماته اللي اتعرفت عبر الخبرة الطويلة، ودلوقتي البحث العلمي بيحاول يأكدها ويفهمها أكتر. بكده يكون حاولنا نلم أهم الخيوط والأفكار الأساسية من موسوعة شوفاليه القيمة دي. شفنا قد إيه عالم الأعشاب ده واسع، وأهمية النظرة الشاملة للجسم، ودور الجودة والتآزر بين مكونات العشبة، وكمان خدنا لمحات تاريخية سريعة. فعلا، الكتاب ده بيفتح عينينا على دور الأعشاب المهم في الحفاظ على صحتنا، سواء بقى من خلال المعرفة التقليدية المتوارثة أو من خلال البحث العلمي الحديث اللي بيحاول يفهم آلياتها أكتر. ونقطة أخيرة كده ممكن نسيبها للتفكير. يا ترى إيه اللي ممكن يحصل لو قدرنا فعلاً ندمج بشكل حقيقي وواعي بين حكمة أجدادنا في استخدام الأعشاب وبين دقة وأدوات البحث العلمي الحديث؟ هل ده ممكن يغير شكل الرعاية الصحية اللي بنعرفها؟ سؤال مهم فعلا ويستحق التأمل. شكراً لوقتكم، ونتقابل في استكشاف